عليكم خوت. اليوم جينا عند خويا عمر، قالوا لي يجيب شي هوشه غير الشال والفولار. السلام عليكم خويا عمر، الله يحفظك. الله يحفظك ليا. مرحبا. اش تتعاود؟ الله يحفظك. اخبرتي عنا خويا عمر. الهولندية السلعة راه موجودة، راه جات عاوتاني. راه قالوا لي جبتي شي شال ولا ما عرفت شي سلعه جديدة. سلعه جديدة من غير شال والفولار. ها هي هنا الجمهور ديالنا نهار الاربعاء ان شاء الله غادي نتحرك بالطوفه. هاي بالطوفه الشي فالزواقات واعرين. صحابات الشتوى وفيها ثمن واعر. الاربعاء ان شاء الله اللي بغى يجي عندنا للسويقه هنا زنقه 11 راه مرحبا. و les tailles كاع les tailles كاينين، الزواقات كاينين. les tailles من اش تبداو اخويا عمر؟ من 36 حتى 44. شوف تبارك الله، هادي السلعة ديال الدراوش، شي سلعه كبيرة ومازال كاينه شي 200 pièces اللي كاينه. الخضر كيداير، كاين زواقات بزاف. اللي بغى يجي يفوز معنا باش promotion راه مرحبا به، والثمن خيالي. والثمن اخويا سالم، الثمن تعال نقولوا لهم يتصدموا، قول لهم الثمن يعرفوا، قول لهم راه شحال هادي ما جاتش. هادي كنت تبيعها ب 600 ريال، حنا هاد البارطوفه نديروا لها 260 الاربعاء ان شاء الله. اللي بغى يجي عندنا راه مرحبا به، حدا المقاطعة 17 زنقه 11. حنا تنبيعوا الزيوفه. واحد السيد عطانا هاد الهويته قلنا تهلا في ال client، ان شاء الله نديروا لها 260. هاي منصوفه الميكه الثانية وراها لهم عاوتاني. جات فيها فهمتي، جاو فيها جوج كوليات. اللي بغى شي حاجة يجي مرحبا عند خويا عمر. راه كاينه الجديد الاربعاء ان شاء الله السويقه، واش نفرشوها دابا ولا شي لعيبة. الاربعاء ان شاء الله جي اللي بغى ياخذ 260 وفيها كاع les tailles وفيها الزواقات واعرين. شوف ال rose ديالك كي داير، راه كاينه السلعة. ها انتم هو السلعة لا كاينه تبارك الله، كاين زواقات زوينين. النمر شو النمرة؟ زواقات زوينة. اللي بغى شي حاجة يتواصل بخويا عمر، النمرة راه كاينه. مرحبا به. اللي بغى شي حاجة بالجملة راه حتى هو كاين يبيع الثمن جملة. مرحبا. 260 الاربعاء ان شاء الله. الاربعاء غادي تحط، هذه ديال ال client ماشي ديال. مرحبا وتحياتي لكم، مرحبا بكم.